طريقة التميز كيفاش تفوق على 99 ديال الناس في هذه الكرة الأرضية، تكون انت الذئب الوحيد الذي يخالف القطيع. ودابا بلا ما ندخل ونخرج عليك في الهضرة، غادي نعطيلك 7 ديال القواعد اللي خاصك تطبقهم، وإلا ما بغيتش ما عندي ما ندير لك أبرو، حيت هذيك حياتك وانت اللي عارفها. القاعدة الأولى هي الوقت. أخي، إن الوقت كالسيف، إن لم تقطعه قطعك. حاول تريقل غير النعاس ديالك، انعس بكري وحاول تفيق بكري. ما تفوتش 10 ديال الليل خاصك تنعس، وما تفوتش 6 ديال الصباح خاصك تفيق. وغادي تنعس 8 السوايع. 8 السوايع ديال النعاس راها كافية ليك بزاف. وهاد 16 ساعة اللي بقات لك في النهار ديالك غادي تطبق لي هاد 6 القواعد اللي غادي نقولهم لك. القاعدة الثانية اللي هي المهارة. خويا، رانا غاديين في واحد الزمان اللي الوظيفة ما غادي دير لك والو. حاول تعلم شي مهارة اللي تدخل بها الفلوس. اي مهارة كتعجب لك حاول تشدها واعطي فيها اللي في جهدك لمدة 6 شهور، ومن بعدها 6 شهور راه ما غاديش تعقل راسك فيها. ولكن هاد 6 شهور اللي غادي تتعلم فيها هاد المهارة راه خاصك اهم حاجة هي لا ديسيبلين والصبر باش تكمل 6 شهور وتولي محترف فيها بزاف ديك المهارة اللي اختاريت تعلم ليها. القاعدة الثالثة هي الرياضة. خويا، إلا ما كنتش كدير رياضة في هاد الوقت ومتبع البلية والصهير والبنات فرق غير كتخور. دابا غادي نهضر معاك بلا فلتر، وانايا كيف ما كنقول لك ديما حسبني كيف ما بغيك، اخ، صديق ولا عابر سبيل. والقاعدة الرابعة هي المشتتات. خويا، حاول تنقص من السكرول، حاول تنقص من الفيديوهات اللي ما غادي تستافد بها والو، اللي راهم غير كيضيعوا لك وقتك وصافي. بعد لي على المواقع الزرقاء اللي هما بين قوسين افلام الاباحيه. هذا الشيء كامل راه غير كيضيع لك وقتك وانت ما كتحسش، وتابع غير الشهوه ديالك. خاص انت تحكم في الشهوه ديالك، ماشي الشهوه ديالك هي اللي كتحكم فيك. القاعده الخامسه، حاول دير شي حوايج اللي ما يقدرش يديرهم اغلبيه ديال الناس، مثلا بحال الانضباط على الاهداف ديالك، وتكون كتفكر ايجابي وكتخطط للنهار ديالك قبل ما تنعس. الحاجه نزيدها لكم مهمه بزاف، حاولوا حيدوا التليفون 2 سوايع قبل النعاس، ومره ما فيها بس ضرب شي دوش بالماء بارد، او لا الا بغيت يوميا تبقى دير واحد دوش بالماء بارد باش يعطي لك واحد الطاقه اللي تقدر تكمل بها النهار ديالك. المهم حاول ما امكن تكون نيفو على الناس العاديين، دير شي حوايج اللي الناس العاديين ما يقدرش يديروهم وما يقدروش ينضبطوا عليهم. القاعده السادسه هي اقرأ وربك الأكرم. حاول تقرأ الكتوبة ديال العقل والتفكير، والكتوبة اللي كيهضروا على المال والبيزنس، والكتوبات اللي كيهضروا على العلاقات والتأثير. إذا ما كنتش كتبغي تقرأ أو ما كيعجبلكش تقرأ، حاول غير تسمع ليهم. كاينين بزاف ديال القنوات في يوتيوب اللي كيشرحوا الكتوبة، حاول غير تسمع ليهم بعدا. والقاعدة السابعة اللي هي الأخيرة، حاول يكون عندك شي روتين وتحاول تكون انت اللي كتحكم فيه ماشي هو اللي كيتحكم فيك. خاصك اول حاجه قبل ما تنعس تكون مخطط شنو اللي غادي ديرو غدا، باش غير تفيق تمشي ديريكت للخدمه ديالك وتمشي ديريكت للروتين ديالك، ما تضيعش وقتك في التليفون، حيت غادي يكون عندك واحد الروتين اللي هو طويل بزاف داك النهار خاصك تكملو كامل، وتما ما غاديش تلقى الوقت للسكرول والرسائل الخاوين اللي ما غادي ينفعوك والو. والنقطة الأخيرة هي ما تبخلش عليا بفولو ديالك، حيت رانا خوت في هاد القناة. ودابا ما عليا غير نقول لك stay hard.